أمونغو حيلتا السلامينا زولو عطوات هارا مريتن سراوي تقرين وقا خمس كايزولو يحبر وقا تطوكو بلنس زاتا خكايرن قبا إحدوا ركبات تقراي زويو تقراوي تاتليت سارون برها تاريخ صارحة درونات كبزي أو سماي سودان يعندرا سلام كمي تخونو تخطاتلتي كارفا الميديا ناس ساعت زبالنا وزيناتاتنا واخم نمتحت أريونا لنا سنايت عن حتيخونا لكم أمونغو حيلتا السلامينا زولو عطوات حارا مريتن سراوي تقراي وقا خمس كايزولو يحبر مجمرون مودعتون بقلت زيتا نقرا هيوة تقارو زبالع وقا تسلم تدوموالو نبزحت أحوكيسيو يخون دامبر حزوون مرحت تقراي كزارولو زيداليو بحفشا تقارو زقاطلو وقا أبو وسنا وسن زوادو تقراي وقا تاتو كم زيبلا زواتو زالو حواليتاتاتي قلتو قال وقناون حدا تقع حيزوم سراوي تقراي زمارخم وقنات بزحد شكاطيتن كال إنعو زرا حواليتا يوزعلو بتخالي جافزلو دما سراويت حوحدو من جرنو تدوكيعو من نابلا كبرو عمحام كوكي يسمو الله إذن تقارو تسليم تاريخ سخونا أمونغو دك حانت النوز قبر وقن كسبي زرخبة تسلا طرحانيو سلزي تاريخ رأس ألوان رأس حاقو سنزدقام قونتي دويبل سقطاي السبر نبل وقطات أو كبلن ذات خكايرن قواي هزوا وركبات تقراي زويعو قواي هزوا وركبات تقراي لو ميسران شوعتن طري أبزوطو المقلتي وقطات أويبل نابزاتا نملس زبال خوينو عبز حلف عسران وعتن طري خلتاشن عسر شمونتا عم تمرت كلهم مسدقن وشتنزلو فلياتنا بزات خفتحن استفتر واترخ هدن زحتت مقلت موزو يذكر يخون دعنبر ولا قوة تسفى سلام استوسن محياشات استرعين تغنى عبستفلالي بوتات تقراي بفلا أو كاب زوادو تقراين قن اتوق بزحزن تاريخ تقراي بزبالاش من قد يقصل مهلاو حبيرو اتوق أمونغو دك حانت مهتنن يكايد مهلاون نسمع لنا ازوم مدمايات ازيوم زيد ليو طرح انت يكونس بقليل لزبك فتح زخلو قلنا تعتفت أروام مخانوم كم زعمن حبيرو بمخانوون قواي هزوا وركبات تقراي كلهم أبقون تزلو أكلات كابز زيد اللي تراي تيكونس بتاريخ نزت ولد زحتت أعناو تكبر يدوم كسحب زويعو بو عبيلو دما نابزة خاعتون بمحتات إذن زسعبا لباوتا تعريبو حدا بخلتو يقاد زلو وقاناتنا بفدنا تغسط أطو كبلو كالعي بخلل درجة زلنا سيفيك محبرات مرحة كالاتن نزت دلوات كخونو مقبار حيوانتن شماقل عدن مسعبي تعد اتومنا يوقع كوابتات بمخان نتفلمتي بستخاء لفتنات مجمري عبتنا يوقع سفرا كاتيلو دمان مرحتهم أبزلولو بمركب زادل لباون تعنتو فاتيرنا نابلزب نخوتو صعرنا متنقار سالساي وق خكايدولم زقني كوابيتات أدلي ناي نفس مدحن سبعة دقفاتن سرحة نخرخبو زملكتكم ناي منقص تيكتراتن زي منقصتاو تكالا سبعة ونت بهزوسكو وافرو راوعي أبزقني عودتات وق زتقوادقو تفلمتي قلتو في زاد الحكمنا نخرخبو صعر خجبرن حزبون زخالو حجز حمشاي ميدان أكلاتن إزح ما تريو إزت أطوك نخبل كتفترو نحتتيلو هتم مجلس أنت أصل بزعجات عمون جواي هزوا وركبات سجراي تجمعات سجراي بزلقنات نخفتحو بس كلهم أكلات زلو متحبار أطان خير خمسة أصل أن جلسنا ملاي تجمعات سجراي كلهم بوليتيكا ودوتات كالوت بهراو علاو زلوم تواسعتن نابزة خملسو دقيمنا نحت بموال مجلس يزازم تقراويتي أتليت سارون برها تاريخ صريحة تمالي أب هجري تشيك ريبوبليكا تما أستيرافا وددروش تجازات خايدو إيو عبتس تخايدو وددروش تجازات تشيك بحادشان حمشمية مترون بتحتي إسرع عمت عدمن أتليت سارون برها تعويتا لا توددر أتليت سارون كبر وسن ز سبرتو إيو كبل أتليتيك عالم قليت الله تقراويت أتليت سارون كسب حزز نزت أنحى كبر وسن عالم تحت إسرع عمت وددر وش تجازا بأربعة دقائق حدا سكندن 23 مايكرو سكندن بمتاو بزادن بوعاتيا أما حيشات وزلا درونات قبزة أو سماي السودان يعندرا زمناو درونات قبزة أو سودان متقعتات كم زفت سما ريتورس أبزوجو مزنعت الرقاقيتو بايراك تراكين سيستا بحالا زمناوي درونات كاب قبزة تبقيسن نقطاتات RSF كم زعنوا يقلص تزبزب وزي تزبزب زوجة إثيوبيا بأنفت بينشانغول أبوكينا السودان أم تساتفلو زلا أوانيو ولقوا بحم انت زي بلد كوين جنا خلتين حجرات بعدتن بتزاورن أمري السودان زجمر أوج بلوع النهري أطلعوا خمزلوا يزقلت جبت أن منجست السودان تدق في إثيوبيا دما عالم زفن فونو بجبن جونا سيد زدلة RSF إياه تحجز تمال بأنفت بينشانغول جموز من السودان عبروا مسمار كم بحدش تولع أوج كاب إثيوبيا استرجس خمس خاني حبر
ሱዳን ትሩብን ኣብ ዘውፅኦ ጸብጻብ ድሮናት ኢሚራት ካብ ኢትዮጵያ እሱሳት በጊሰን ኣብ መሬት ሱዳን መጥቃዕትታት ከም ዝፈንዋ ይሕብር። ስለዝኾነ ቤንሻንጉል ጉሙዝ ሓድሽ ናይ ውግእ ግንባር ካብ ዝኸውን እንሆ ልዕሊ 1 ዓመት ይቆጽር ኣሎ። ምዕወለታት ሱዳን ብቀረባ ተኸታታሊ ግብፂ ብግዲኣ ሕዚ ካብ ብማዕዶ ተኸታታሊት ናብ ተዋሳኢት ዝተቐየረት ትመስል። ዘ ኒውዮርክ ታይምስ ብሳተላይት መረዳእታ ኣሰንዩ ኣብ ዘውፅኦ ጸብጻብ ግብፂ ሓድሽ መዕርፎ ድሮናት ከም ዘዳለወት ይሕብር። ግብፂ እቲ ሓድሽ መዕርፎ ድሮናት ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ጥሪ እያ ኣዳልያቶ። ኣብዚ ስፍራ ቁጽርን ብርክት ዝበላ ዝዓይነተን ዘመናዊ ድሮናት ድማ ይረኣያ። ድሕሪ እዚ ግብፂ ብዓይነቱ ፍልይ ዝበለ መጥቃዕትታት ከም ትፍኑ ተንተንቲ ይገልጹ። ፕረዚዳንት ግብፂ አልሲሲስ ዋኒን ሱዳን ዋኒን ብሄራዊ ድሕንነትና እዩ ብምባል ይፍለጥ። ኣብ ክልል ኣምሓራን ኦሮሚያን ውግኣት ዘካይድ ዘሎ ኣብይ ብግዲኡ ውግእ ሱዳን እውን ጎቲቱ ናብታ ሃገር እናሰሓቦ ይርከብ። ኤርትራ፣ ግብፂ፣ ስዑድ ዓረብን ኳታርን ሓዊሱ ዝተፈላለየ ሃገራት ምስ መንግስቲ ሱዳን ዝሰለፋ ሃገራት እየን። ዓረብ ኤሚሬትን ኢትዮጵያን ድማ ንአርኤስኤፍ ይድግፋ። ሰላም ድሓን ኩኑ።